تحب تفلمها؟ دقزت يا فيم مش افلام، فن الكلام يا معلم. عالسلامة عالسلامة عالسلامة. اسمعني اليوم ما تاخذوش عليا خاطر منرفزة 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 à fond. انا في تاكسي ونسمع في راديون واحدة اخرى، واحدة تقلد فيا يكبك بوبك الشهر اللي تقلد فيا. حسيلو الاصل يقعد الاصل، انتم اقعدوا قلدوا واحنا نجيبوا صحيح. استنى بركة شدك تفتافة. دوب الحمر، انت تخاف برشا من الناس وديما تخمم في الخايب. يسلي عني بيرة واللي يخاف من العفريت تطلع له. وانت يا ثور اللي معاك راه يحب على حاجات وانت ما تقدرش عليها، يحب الله والدليل وانت هالايامات روحك في خشمك. امو حتى كي ما عندكش يكذب عليه. جوزي عيلتك فين تحتاج تلقاك وانت سخايب روحك سوبرمان، تمشي شمسية من غير ما تبدا تبامبي. وانت يا سلطان عندك شوية مشاكل طيرك الكيف، اما يهمكش راهم يصح كان صحيح في الاخر. bon انت بركة ما تاخذش décision وانت بنرفز. وانت يا اسد راه عندك صنع البصل، تاجل في الحاجات الكاسحه والمعقده في اخر لحظة، تلعب بخدمتك ومستقبلك. صحيتك الصيد. وانت يا عذراء عندك سكة صفر قدامك، هاي شد فيها ما تخليش تمشي عليك، راه برشا خير جاي منها ان شاء الله. هيا قدم وما توهقش. وانت يا ميزان اضحك للدنيا وشوف وشوف تضحك لك، انت يضحك وش عليك، وكما لقيتش علاش تضحك اضحك على روحك. يا عقرب انت ارقد 8 سوايع عقل حاجة، لازمك تكون شبع بالنوم باش تنجم تركز في النهار وما تبداش مترهوج. يا عقاوف تلعب على النار كي تلعب على الحبلين، انت كان باش تكمل تلعب راك باش تخسر وتجي game over. يا جادي راك باش تزيد في الميزان، ما كي تبدا فرحان انت تبدا ترهج وتزيد في المشحر ولا المشكلت ولا مسكر. bon صحة باش فيه اما فيها attention يا دالو، لازمك ايامات تعديهم وحدك، هاي جاتك من عند ربي، هاي ما تغشش لعل فيها خير. يا حوت فما حاجات باهين واخبار بنين برشا، شربتوا لك خيوط جدد وفاريات باهين. هيا bon انا راني توا طلعت لي المخي باش نمشي نلوج عليها هذا في الانترنت تفتافه. يسرقوا فينا حتى في l'horoscope، l'horoscope علم مش سرقه، تو نقول لك فيه. دقزت يا فيم مش افلام، فن الكلام يا معلم.